الطفل هو عضو فعال في الأسرة، وهو الكائن اللطيف اللي بنسعى بكل ما نملك عشان نوفر له حياة سليمة ونشأة كويسة، لأنه بيعتمد اعتماد كلي على والديه أو أهله في تنشئته وبناء نفسيته ومستقبله من البداية. كمان بيحتاج إلى رعاية وإرشاد عشان ينشأ بشكل سليم، ونستثمر للمستقبل عشان يكون مستقل باستقلال تام ويرعى أهله وذويه لما يكبر. في موضوعنا الحلقة اليوم عن عمالة الأطفال. في ظل انتشار عمالة الأطفال في الجولات، في الشوارع، في كل مكان بنشوفه في حياتنا، يعني ما وجهة نظرك حول ازدياد هذه الظاهرة أو كثرة توسعها في الشارع في انتشارها؟ جميل إنهم يتعلموا ويخرجوا ويشتغلوا ويعرفوا الحياة كيف، ملطم من هنا ملطم من هنا تقويك. جميل. من أي ناحية؟ أنه هذا الطفل ضعيف، بالتالي لا مؤهل نفسيا ولا جسديا ولا حتى واعي للأعمال اللي بيفعلها، فمن أي ناحية بتكون هذا الشيء لطيف؟ حلو إنه عاسب بيتعلم، يعرف لما يخرج عدو صغير تبدأ يبني له الشخصية، يبدأ يعتمد على نفسه، يبدأ يكون قوي، يعرف يتكلم مع فلان مع علان، يعني يكون شخصيته قوية في حال لما يتعلم مع عدو صغير. طيب أنت قلت إنه يتعلم مع عدو صغير، ولا العلم في الصغر مثل النقش في الحجر، يعني يدخل يتعلم في مدارس، يدخل يتعلم حاجات بتناسب سنه، بس انه يصير يتعلم حاجات مش له وحاجات اكبر منه بدنيا ونفسيا، وحتى وعيه يكون عدو صغير مش فاهم، ممكن انه يتم استغلاله باشياء مش كويسه، او ممكن انه يندرج تحت حاجات خالص مش صحيه، يعني تكون لا لنفسه ولا المجتمع ولا لاهله، وباي حاجه ممكن ان هي تحرم الطفل من طفولتها الطبيعيه. طيب إذا تكلمنا عن الأشخاص اللي بيدفعوا أطفالهم إلى الخروج للشارع ويقول له ما ترجعش البيت إلا بمبلغ معين، وكأنه هذه الحاجة بتندرج ضمن التسول مش ضمن عمالة الأطفال، لأنه الطفل بالتالي مش عارف إيش يعني بيع شراء، مش عارف هذه الحاجات كلها، فبيصير يتسول يعني في الشارع. فكيف بتقول لي كويس؟ لا ما يتسولش، بس نتكلم عن نقط واحدة. أنت قلتي يتعلم، إحنا ما اختلفناش يصير المدرسة، بس لما يرجع من المدرسة يطلب الله يشتحط عشان يعرف قيمة الريال. زي فكرة ان انت تطلب منه مبلغ معين، فهذه زيها زي نظام الشركات، لما تطلب انت من المسؤول التسويق عندك انه يحقق التارجت هذاك في وقت معين، زيها نطلب منه بس عشان تخلق لها الدافع انه يتحرك ويشتغل على نفسه. بعدين احنا ما نشتري مش يتسول، احنا نشتري يطلب والله يدي له كرتون فيه بسكويت، انا اشتري بسكويت، شوكولاتة، ميزان، بيض. طيب أنت لما بتقول ذا حين شركة وما شركة، أنت فاعل نفسك كشركة، وهذا الطفل هو موظف عندك، يعني تخليت عن كامل مسؤولياتك وجلست في البيت والطفل هذا يشقى عليك عشان مثلا تكسب تعاطف الناس، انهم يشوفوا الطفل المسكين وكذا ويمنحوه فلوس. هذا ما عادش عمالة أطفال، يعني هذا بتخرج لحاجات كثيرة. أنا ضربتها كمثال بس، يعني بعدين لما تكسرون رأسنا بالتعليم ما فعل التعليم. أنا أعرف متعلمين كثير خارجين معاهم شهايدهم، معاهم هذا، هل هم موظفين، هل هم شغالين، هل بيدخلوا أساسا فلوس؟ ما بيدخلوش. التعليم أساس. والناس اللي شغالين في الجولات، اللي شغالين في المحلات، هذول هم الناس اللي عندهم رزق. لو العلم ما وصلنا إلى مراتب عليا في حياتنا، يعني فبالتالي أنت دحين بتستنقص من قيمة التعليم عشان الطفل الصغير يعول لك، يعني عشان هو يرجع، بدل أنت ما تشقى عليه وتعوله وتحمل مسؤوليته، هو يرجع يعولك أنت ويتحمل مسؤوليتك. طيب ليش بتخلف؟ استثمارك لطفلك هذا حاجة بتكون قوية جميلة، والتعليم هو أساس المجتمع، أساس نهضة أي مجتمع في حول العالم، أو من يوم عرفنا نفسنا ومن بداية الخلق إنه العلم ركيزة أساسية لبناء مجتمع قوي. فبالتالي الطفل محتاج لهذا الشيء، محتاج سنه إنه هو يكون مثل ما ذكرت أنت أول، إنه يتعلم وعده صغير وعاد حاجة ممكن يفهمها ويستوعبها. بالتالي هذه وجهة نظرك ولي وجهة نظر، وأكيد متابعين الكرام لهم وجهة نظر، ووجهات نظركم ننتظرها على صفحاتنا في السوشيال ميديا Human Information Center.